السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا شرح جديد هو كيفية كشف ID اي حساب فيسبوك. نبدأ بالشرح. راح استخدم هذا الموقع، موقع Find the Facebook ID. رابط الموقع اسفل الفيديو. هسه راح نكشف هذا الحساب، ID هذا الحساب. ناخذ الرابط، ناخذ نسخ، بعدين نعطي لصق، نعطي look up Facebook ID وننتظر شوي. واللي راح ما تشوفون الصورة، وهنا ال ID، ID الحساب. هاي الطريقة اعرف منها اكثر من الطريقة مال الصورة او طريقة ال graph. طريقة سهلة وسريعة، بثواني يطلع لك ال ID. لهنا ينتهي شرحنا. هذا الشرح لعيون group محترفين group محترفي الانترنت، وعائلة محترفي الفيسبوك، لعيون علي نصير. كان معكم بالشرح عبد الغرابي. لا تنسوا اشتراك زائد like زائد share، والسلام عليكم.